السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ اليوم البنات غادي نخدموا واحد الكيكه ديال الحامض كتجي زوينه. عندنا هنا 3 البيضات، عندنا كاس ونص ديال السنيده، عندنا حك ياغورت انا استعملت هذا، عندنا كاس ونص ديال الزيت، عندنا حامضه محكوكه والعصير ديالها، آه العصير ديال الحامض، عندنا قبيصه الملح، عندنا 3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق فورص مغربلين، عندنا 2 خمارات وزن 7 غرام 14 غرام وفانيا وفاني. احنا غادي ناخدو مولينكس اللي عنده الطراب ديال الضوء غادي يخدم به، انا نخدم بمولينكس. ناخدو البيض، اول حاجه ناخدو البيض، ناخدو 3 البيضات، ناخدو الكاس ديال المولينكس ندير فيه 3 البيضات، نطربوهم مزيان مع السنيده، نضيفو السنيده، من بعد غادي نزيدو الحامض والياغورت، الزيت نضيفو بشويه بشويه. طربو دابا البيض والسنيده هما الاول، طربو مزيان، كنضيفو الزيت، كنضيفو الياغورت، كنضيفو الحامض، من بعد غنضيف الحامض والقشور، نطربو مزيان، عاد نضيف المكونات الاخرين. كنضيفو هنا العصير ديال الحامض وكنضيفو القشور ديال الحامض تاهما وكنطربو مزيان، طربو مزيان. هنا كناخدو مول مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق، وكل واحد ياخد على المول اللي بغا، سواء طويل سواء دائري. الخليط كيكون بحال هكا. المهم 3 الكيسان ديال العنبه كيشيط لينا منهم هاد شويه، صافي كنفرغوا الخليط في المول. بالنسبه اللي عنده الفران ديال الضوء 180 درجه،
اما الفران العادي ديال الغاز 45 دقيقه. انا كنديرو في فران بارد، كنرمي الكيكه دائما في فران بارد. صافي ندخلوها الفران. انا غندخلها في الفران ونرجع باش نشوفو الكيكه ديالنا كيفاش صدقات. دابا ندخلها الفران 45 دقيقه ونرجع لكم باش نشوفو النتيجه ديال الكيكه ديالنا ديال الحامض. ها هي الكيكه ديالنا خرجات زوينه ما شاء الله. زينت انت بشويه التزيين على حسب الذوق. درت لي انا آه، درت ليها كونفيتور، شويه الكوك والقرقاع، ولكن راه كتجي هشيشه بزاف بزاف بزاف، كتفرتت واعره كتجي. شوف كتفرتت، جات زوينه غزاله خفيفه بزاف. غير جربوها ما تندموش، كطلع فنه يعني. كتفرتت في شتي، كجات خفيفه بزاف بزاف. غير جربوها ما تندموش. هذه الكيكه ديالنا ان شاء الله. في الحال مرة أخرى إن شاء الله ندير وصفات أخرين. نتمنى أنكم تبارطاجيو الفيديو وتعملوا أبوني وتساندونا، وإلى ملتقى آخر إن شاء الله.